السلام عليكم، معكم الشيف كيكا. اليوم الشيف كيكا طلبتو منها مقروط معسل، مقروط المقلة. دوكا ندير معكم المقروط. بسم الله، نبداو. نكيل معكم الوصفة. شوفوا هذه، voilà، انا درت بالصغيره، نتوما عينكم ميزانكم، تحبوا ديروا ال bol تاعكم كبير ديروا. زوج، voilà، انا درت ثلاثة، يعني درت ثلاثة. نزيد ندير ملح، قرصة تاع الملح. واش نضيف؟ ذوبت هنا السمن، نشوفوه الا برد. برد. واش ندير؟ شوفوا هذه، ندير هكذا، نديرها بالسمن كما راكم تشوفوا. شتو السمن، نزيد شوية الزيت، نكملها بالزيت، نزيد شوية، voilà، بسم الله، نبداو. المقروط تاعنا كي نديروه، ما ديروش سمن سخون، خلوه يبرد. كي ديروه سخون على بالكم واش راح يصرالو. السمن تاعنا كيفاش نخدموه؟ نخدموه هكذا هكذا، نخدموه غير بالعقل هكذا، هاما نديروه هكذا، نخدموه هكذا، نديروه هكذا كما راكم تشوفوا، نفتلوه هكذا، نديروه هكذا. المقروط كي نبداو نديرو المقروط تاعنا نخلوه كي نبسوه هكذا، نبيتوه حتى الغدوه صباح، غدوه ومن بعد نخدموه. لازم نخدموه مليح، نديرو له هكذا باش يدخلو السمن هكذا. كاين اللي تحب دير له مغرفه فرينه، كاين اللي يحب يدير بياض البيض. انا راكم تشوفوا ما درت والو، انا درت السميد. voilà هكا نديروه هكذا، نبيتوه ومن بعد نكمل معاكم الوصفة. بسم الله، اليوم نكمل ندير la farce تاع المقروط، الحشوه تاع المقروط، pardon سمحوا لي. بسم الله، شوفوا كم تشوفوا لهنا، هذه عمرتها bombée هكذا. شوفوا نسعى نديرها هنايا. واش ندير؟ بسم الله بسم الله بسم الله، البركة تنزل ان شاء الله. voilà دوكا واش درت؟ درت زوج معمرين هكذا، ندير السكر، شوفوا وذا بكم السكر، تنقصوا السكر علاه باش ما يجيناش المقروط معسل. السكر ما يجيناش، الحلوة المقروط تاعنا ما يجيناش حلو بزاف. انا نقص السكر، ما نعمرش. زوج كيلات عمرتهم، وهذه كيله تاع السكر. voilà نديرو هكذا. دوكا نكمل امامكم واش ندير، نوري لكم الدقيق هذاك تاع البارح اللي. شوفوا كيفاش خرج لي الشراب، ما شاء الله. شوفوا شوف شوف، راكم تشوفوا، الله يبارك. دوك نكمل معاكم. بسم الله. كما راكم تشوفوا لهنا واش نضيف، ضفت هنا زوج كيلات وكيله السكر ماشي معمره مليح. واش ندير؟ نضيف هنا شوية قرفه، ما نكثروش القرفه، شوية. voilà. واش نضيف؟ نضيف شوية سمن، باش نزيد تاني ندير نكهة تاع la vanille. نحب ندير la vanille هنا. واش ندير؟ الخدمة تاع الصباعتين واليدين، هذوك هما الصح البنه. نبداو نخدمو بيدينا. طلبتو مني المقروط معسل، انا درت لكم ان شاء الله المقروط معسل. voilà هذا المزهر. دوكا المزهر نديرو بشوية. كي نديرو بشوية باش نتحصلو تمسك bien. خلاص ما نسحقوش دوكا. تحصلوا على الحربوش هاكا. شوف خلوه يرتاح. بسم الله. دوكا نبداو نديرو المقروط. هذا الماء والمزهر، الماء والمزهر ندير بشوية ونفتل. نخدمو غير بالعقل بصباعتيا هكذا نفتل غير هكذا. ندير الماء هكا غير شوية. كاين السميد يشرب، غادي نخدمو غير بالعقل. نخدمو غير بالعقل هكذا صباطينا. دوكا واش ندير؟ نديرو هنايا travail، ندير هكذا هكذا. الماء ندير بشوية وما نكثرش، نخدمو غير بيدينا هكا، بصباطينا عفوا، هكذا. نشوف هكذا نديرو الحبوش تاعنا هكذا. شوفوا كيفاش ندير الحربوش. هاوليك ندير واحد هكذا. واش ندير؟ ندير واحد هكذا هكذا. لازم نغلقوه مليح، لازم نغلقوه بيان. هاكا نديرو نخرجو له شوية النفس. نديرو له هكذا. شوفوا انا واش راح ندير. حبيت شوية السميد اللي درت به بسست البارح، فضل لي شوية. انا ندير هكا. علاش ندير هكذا؟ باش يجيني المقروط تاعي كي تبدا تاكلو هذيك بسا تاع المقروط هكا. واش ندير؟ نجيب الموس نديروه هكذا تودوا تاع نقولوا الاولى، ما عليناش. بسم الله نبداو نديرو هكذا، نديرو هكذا، نديرو هكذا، نديرو هكذا، نديرو هكذا. شوفوا نجبد ندير معكم حبه المقروط نحن، نزيد وحده هكذا نديرها هنايا. راكم تشوفوا المقروط كي نكمل المقروط تاعي نقليه، نوريكم كيفاش نقلي المقروط. كما راكم تشوفوا لهنا المقروط راني نقلي المقروط هاوليك كيف راكم تشوفوا حبه ما شاء الله، راني نقلي فيه. بسم الله حندير نقصو النار. شوفوا دوكا راكم شفتوا لهنا الحبة، كي شفتي الحبة شوفوا راني نعسل نقلي ونعسل النار قليله، راني نقلي فيه وراني نديرو في العسيله. واش نكمل كي يتقلى هنايا النار هادية، ما نكثروا له النار، ما نديرو النار هي متوسط باش المقروط تاعنا يطيب لنا من الداخل. المقروط كي درناه وقليناه ورانا نعسلو فيه، كي يبدا يشرب العسيله تاعو نقدمو voilà. دوك نخلوه يشرب ونكملو لهنا la farce تاعنا، نكملو نتلاقاو طاولة التقديم. بسم الله، راكم تشوفوا في المقروط تاع الشاف كيكا، المقروط معسل اللي قلتوا لي عليه، راني درتو. خرج لي والله العظيم، خرج لي الله يبارك، شاهدكم في الجنه. نقسم وحده امامكم، بسم الله، راكم تشوفوا، شوفوا وحده نقسمها امامكم كيفاش تبان. شوف شوف، الله يبارك، يشهي. دعموا الشاف كيكا والسلام عليكم.